إذا مشاهدينا الكرام، تبع قناة أسفي جنوب، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. إذا كما كتشاهدوا معنا، الحدث هو انقلاب شاحنة محملة بأطنان من المخدرات بالطريق الرابطة ما بين خط زكان وجماعة ولاد سلمان، الطريق اللي كتؤدي الى الميناء المعدني الجديد. اذا هي عمليه نوعيه للدرك الملكي اللي قامت بها في الساعات المبكره من صباح اليوم، حوالي الساعة الثالثة صباحا. إذا كانت عملية للدرك الملكي على منطقة الصويرية القديمة وخط زكان، أدت إلى ارتباك المهربين لأنهم يعني بغاو يفلتوا من قبضة رجال الدرك، واستغلوا هذا الطريق اللي هي مختصرة يعني ما بين الطريق ديال الصويرية وخط زكان، وبالتالي أدت إلى انقلاب الشاحنة المحملة بالأطنان من المخدرات. إذا العملية حسب المعلومات اللي توصلنا فهي كانت تحت إشراف القائد الجهوي للدرك الملكي بمدينة أسفي، وأسفرت كما قلنا على يعني على حز هد الكمية الكبيرة من المخدرات. إذن هي ضربة موجعة للمهربين، يعني أطنان من المخدرات. الحافلة اللي كانت هذه كانت في الطريق ديالها، كانت تهرب يعني من هذه المنطقة، الطريق المختصرة اللي كتربط ما بين الميناء أو طريق صويرية وخط زكان، وانقلبت في هذا المنحدر الخطير. على الصورة كذلك قائد قيادة خط زكان، الناس ديال الوقاء ديال القوات المساعدة حتى هما حاضرين بالمكان. والشاحنة هي هذه محملة بالمخدرات. إذن هي عملية نوعية للدرك الملكي مدينة أسفي. صراحة هي قاعدة اللي العملية اللي طرات، اللي جرات الأطوار ديالها ليلة أمس أو الساعات المبكرة ديال اليوم، حوالي الساعة الثالثة أو صباحا. قبل قليل كان كيتواجد هنا القائد الجهوي للدرك الملكي اللي وقف شخصيا على هاد العملية. إذن هاد الطريق اللي كيعرفوا الإخوان هي طريق اللي كتفصل ما بين جماعة ديال خط أزكان ولاد سلمان، او لا كتخرج ديريكت. هاد الطريق هادي كدي ديريكت للميناء المعدني الجديد. اذا مازال عناصر الدرك الملكي فهم كيقوموا ب يعني تحميل هاد الكميه اللي تم الحجز ديالها من الشاحنه، تفريغ هذيك الشاحنه اللي انقلبت بهذا المنحدر. صيد ثمين للدرك الملكي، يعني اطنان من المخدرات. زال الدرك كيقوم كتشاهدوا معنا. انا ملي نقالب اصطدم بهاد الشجره ديال الزيتون. شوفوا الزيتونه كي ولات. نحاولوا نقربوكم بين الصورة. شوف مازال هنا أطنان من المخدرات يتم لفها في هاد. شوفوا كيفاش كيتم اللف ديالها في هاد الروزام هادو. العجلة ديال الشاحنة اللي انقلبت كما كتشاهدوا معنا على الصورة. إذا مشاهدينا الكرام، تابعي قناة صافي سيد، الخبر هو هذا. إذا كما قلنا انقلاب في شاحنة محملة بأطنان من المخدرات بالطريق الرابطة ما بين يعني جماعة ولاد سلمان وخط أزكان، وحجز كمية كبيرة من المخدرات. العملية اللي تمت تحت كما قلنا تحت إشراف القيادة القائد الجهوي للدرك الملكي بأسفي، بعد ما شددوا الخناق على المهربين. كانت معلومات بأن هناك غتتم عملية ديال التهريب بالصويرية القديمة، وهذه المنطقة هذه
تم تشديد الخناق، وبالتالي المهربين استغلوا هذه الطريق هذه اللي هي مختصرة ومدارية من أجل يعني الإفلات من الدرك الملكي، وتم إلى أن وقع الحادث ديال انقلاب هاد الشاحنة. إذا مشاهدينا الكرام، ما عرفناش الكمية بالضبط شحال مازال الدرك الملكي كي يعني كيقوم بالجرد ديال هاد الرزم هذه، وسوف نوافيكم بأي جديد في هذه الواقعة.